السلام عليكم. اقتراح اليوم هما des cupcakes كاقتراح المدرسة كالوليدات او ال goûter، شي حاجة اللي ناجحة 100%، مقادير مضبوطة كما عودتكم. اول حاجة عندي جوج ديال الياغورت بنكهه ديال ال vanille او ال banane، عندي sachet ديال ال vanille وكاس ديال سنيده، 4 البيضات تنطربو مزيان ونضيفو كاس ديال الزيت ونرجعو نطربو حتى تنحصلوا على واحد الخليط هكا اللي تتشكل فيه رغوه بيضاء. فضروري اننا نطربو داك الخليط مزيان ومن بعد تنكملو يدويا. فهنا تنضيفو الدقيق تدريجيا وتنضيفو 3 ديال الخمارات من فئة 8 غرام. انا درت 3 ديال الخمارات نظرا لانني خدمت ب4 ديال البيضات وجوج ياغورت، فتقدروا تخدموا بجوج خمارات فقط الا درتو 3 البيضات وكاس ديال السكر سنيده وكاس ديال الزيت وكاس ديال علبة ديال الياغورت. هنا تنوجد هاد les cupcakes، هاد les moules الخاصين بالكاب كيك و les caissettes ديالهم، ونبدا نعمر بهذه الطريقة اللي شفتوا معايا. فانا تندير نصف فقط او اقل نظرا لانني هكا بغيت نخرج 24 حبه، ولا كنتو بغيتو بهذه الطريقة هذه او هذا المقدار اللي درتو في هاد الكويغطات تيعطيوكم كاب كيك بهذاك الحجم اللي شفتوا معايا، ما تيجيش هكا عالي بزاف، ما فيش الارتفاع بزاف. ولا بغيتو فيه الارتفاع بزاف فضروري انكم تقربوا تملؤوا هذوك الكويغطات، الثلثين ديالهم تيكون عامر. وهنا النتيجة قدام عينيكم، تيجي واحد الكاب كيك اللي ناجح 100 كما تتشوفوا، مهويين رطبين تيذوبوا في اليد قبل من الفم. فتنتمنى ان شاء الله الاقتراح ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وبصحه وراحة.